بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الله يرحم الباجي في قبره كي قال لهم لو كان يولي الاستعمار نقول له واش دار فيا الاستقلال. بعد حرب تاع 132 سنة وحنا الجيل اللي شدنا ديك ال 50 استقلال البلاد، واش استفدنا من التضحيات هذه؟ مادام ما كاين لا حرية لا كرامة، كان غير مازالها فرنسا، عندنا باسبورات حمورا نخلصوا كامل بالأورو. المرة اللي فاتت كي جا هولوند الناس كامل خرجت تستقبل هولوند، و70% من الناس اللي خرجت اغلبيتهم ذلوهم قهروهم، يا اما تخرج يا اما ال mise à pied، صحاب اللي يخدموا في la mairie في la mairie في la ولاية في la دايرة، وكاين اللي الله غالب، كاين اللي هبطوا على جال الفضول قرعجو، وكاين اللي الله غالب الذل يمشي له في دمو، هذاك ما عندك ما دير له، مرفوع عليه القلم. كي كنا واقفين تما كنا مع ام امين رافد ورقة لافته كاتب فيها هولوند vous êtes indésirable، عبد العزيز نوردي كاتب ورقة غير مرحب بك هولوند dégage، وام امين رفدت التصويره تاعها. حنا رافدين حنا كايها الناس رافدين اللافته تاعنا واقفين، نشوفوا واحد رجال شرطه بزي المدني جايين يكركروا فينا يذلوا فينا من تحت من بارد المركز يطلعوني حتى الفوق وين المترو. بصح الحاجة اللي كانت هذه الخطرة اللي اختلفت على المرات اللي فاتت، ان الناس اللي كانت تما كامل تضامنت معنا، وكامل الناس اللي تبات تعيط يا للعار يا للعار جزائر بلا رجال. داوني la police يركبوني في الكروسه عاودوا طلقوني بفضل هذوك الناس اللي بفضل الله عز وجل، ثم هذوك الناس اللي وقفت معايا. عاودنا هبطنا شادين اللافته تاعنا ونعيطوا يا للعار يا للعار جزائر بلا رجال. والسياسي وجماعتهم اللي كاع يعطوا 1 2 3 vive l'Algérie، كل واحد يعبر على رايه، انا ما تعديت عليه وما يتعدى عليا. ما كملناش واحد 3 دقائق هكا حتى زيد تشوف واحد 15 شرطي جايين، شغل داير في بالو باللي اللي يلحق اللي يضرب عنده حسن، اللي يلحق بدبزه بكوتبي كركرو فينا من تماك بارد المركزي حتى الكافينياك وما يسحبوا فينا في الطريق. كي دخل بارد كي دخلنا كافينياك مهبل، دراري اللي جابوهم يستقبلوا بوتفليقه تاع الكشافه هذوك لقيتهم كاع تماك طلقوهم تبحروا مساك، دراري صغار تماك جايبينهم. بصح كي كانوا يديروا لي في ال PV ما غتنيش عمري انا، خاطر يطلع عليه يسبني اللي يهبط يطيح لي، ما غتنيش عمري من دي، غتني عمري انه كان واحد قدامي قاعد حكموا بابات الطفلة يغتصب له بنته، طفله في عمرها 8 سنين، حاكمينه وحاطينه شغل ما دار والو، وجهه صحيح ويهضر ويضحك. زين نخرج منه، زين نسمع بقضيه شيماء ربي، ندخل فيسبوك الاشياء فيسبوك كامل شيماء ربي يرحمها. ليمتى وين رايحين بالذل هذا يا الدولة؟ راكم ذليتونا لدرجة اللي ما تتصورش، خلاص ما كاش وين نزيدوا. شوفوا الهند طفله في عمرها 23 سنة جامعية اغتصبوها، الهند كامل خرجت زعما هذوك بوذا، وحنا اللي مسلمين لو كان نديروا وقفه احتجاجية على شيماء ولا على ياسر ولا غيرهم من الدراري الضحايا هذوما، اقسم بالله غير الضرب اللي ندوه بالك حمار ما يديش. وكي نهبط للدار نزيد نلقى استدعاء convocation من عند المحكمة، من عند المحكمة قال لك نستدعوا المتهم عمري طارق، قال لك الموضوع عندي نحط التهمة الاولى تحطيم ملك الغير. يا اخي انا حطيت ملك الغير، انا ما كسرتش، انا ال plaques هذوك نحيتهم رفدتهم، هذوك ال plaques نحيتهم رفدتهم وحطيتهم وجات الدولة داتهم. اما لا تانيك مادام انا التهمة تانيك جيبوا عمار غولي كسر كامل الطرقان، وجيبوا وزير الاخر اسمه اللي خان برنامج الرئيس بالخادم، جيبوه معايا الحبس، هو تاني خاين وسرقوا تانيك الدراهم كيما خرج في ارجيني نيوز. جنحة حرقت وثيقة ادارية، الكارطه تاع ال vote ماشي غير انا اللي حرقتها، وكاين حتى سعيد سعدي حرق جواز السفر ما هضرتوش معاه. تهمة التحريض على التحريض المباشر على التجمهر، يا سلام يا اخي كاين مرسوم رئاسي ممنوع التجمهر في العاصمة. شكون اللي دار الحفلة تاع هولند؟ الغايطه والزرنه والقلال، جيبوهم وزير الداخلية والهامل والوالي ضلجي، هادو كامل داروا هذيك الشيء، ثاني جيبوهم معايا الحبس. والتهمه الرابعة اللي هي عجبتني كامل فيهم، اهانه هيئة نظامية. والله ما فهمت اهانه هيئة نظامية، انا اهنت هيئة نظامية الله يبارك. فخامة طاب جنانو قبل على يد عشيقه هولند، رئيس الجمهورية اللي مثلنا كاع كيما رانا، يقبل على مرت يد هولند، واحد ما يهضر معاه. يا اخي انا دولة القانون ودولة العدل، جيبوا استدعيوها كيما استدعيتني. انت يا النائب العام اللي وجهت لي هذا الاستدعاء، انا نقول لك نهار الخميس ضربتني بعامين، زيد عامين من عندك، انا هاوليك الاستدعاء تاعك، اقسم بالله ما نجي. هاي ليك انتم يا قناة الشرور وقناة الظلام. السياسي كامل دايرين عليه، كامل تجروا موراه. السياسي واش دار؟ السيد يمثل نفسه، وبوتفليقه اللي يمثل دولة ما تهضروش معاه، والسياسي اللي قبل يد هولند تهضروا معاه. واش قال لكم؟ قبل يد نظيفة، عنده الحق. هولند والله ما قتل شعبه، شعب بوتفليقه رجعنا ناكل. قولوا ياكلنا الحوت وما ياكلناش الدود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.